السلام عليكم ورحمة الله إخواني الزملاء الإخوة الطلاب. نتابع اليوم في فيديو جديد سوف نتكلم فيه عن كيفية مراجعة الجملة الإنشائية، مراجعة النمذجة قبل البدء بالتحليل. كثيرا ما نصل إلى نهاية التحليل ثم نكتشف وجود خطأ ولا نعرف كيف نعالجه. الآن سوف نقوم بمراجعة التحليل. قبل إعطاء أمر التحليل نراجع النموذج، نتحقق من عدم وجود أخطاء، ثم نتابع. سنصل في هذا الفيديو إلى مرحلة عمل التحليل وعدم وجود أخطاء. الآن هذا النموذج أمامنا، سوف نقوم بعمل المراجعة. نذهب إلى الستوري 4. أول مرحلة سوف نقوم بمراجعة الكاميرات، فلنخفي البلاطات حتى نراجع الكاميرات براحة، ابتداء من الستوري 1. ستوري 1 هذه ما يسمى في المملكة وفي مصر يسمى الميدا الكاميرات الأرضية، وفي سوريا تسمى الشيناجات. أيا كان الكاميرات الأرضية. الآن نختار إحدى الكاميرات، كليك يمين، الحمل 1.68 طن على المتر، تمام. جي بي 20 في 50، تمام. أوكي. إذن نتحقق أن كل الكاميرات محملة. display load assignments frame. طبعا الكاميرات جميعها في ستوري 1 وستوري 2 وستوري 3 ليس عليها إلا أحمال ميتة. الأحمال الحية فقط على البلاطات، والبلاطات بدورها تنقلها إلى الكاميرات. إذن نعم، لود باترن هو الديد. نقول أوكي. نلاحظ هنا أظهر الحمولات على جميع الكاميرات. ندقق، نلاحظ هذه الكاميرات غير محملة، وهذه الكاميرات هي لا تحمل جدران. سوف نطلع على المخطط بعد قليل. هي كاميرات رابطة للأعمدة في مستوى الشيناج الأرضي. لاحظوا اتجاه العمود هذا بالاتجاه X وهذا بالاتجاه X. إذن هذا العمود في الاتجاه Y غير مربوط، لذلك حتى لا يكون طول التحنيب كبيرا نقوم بربط العمود في الاتجاه Y لنقلل طول التحنيب للعمود. التحنيب أي الباكلينج. نعم، نتابع. نلاحظ مباشرة هنا لدينا كأن الحمولة مكررة، فلو اخترنا هنا نلاحظ 2 frames selected. إذن هنا عندما اخترت بهذا الشكل اختار لي 2 frames، بينما المفروض أنه لدينا فريم واحد. إذن هنالك فريم زائد يجب إزالته. نختار واحد منهما ونقول delete. لاحظوا الآن بقي لدينا فريم واحد فقط. طيب، نتابع. نلاحظ هنا لا يوجد ميدا. سوف نتحقق بعد قليل من عدم وجود ميدا هنا. نلاحظ هذه الكاميرا تطول قليلا بعد الكاميرا هذه، ليس في ذلك مشكلة، لا أهمية لذلك. طيب لنطلع على المعماري الآن. هذا السقف، هذا المعماري الدور الأرضي. نلاحظ حيث قلنا هنا لا يوجد ميدا، لا يوجد ميدا. المدخل هنا وهنا لا يوجد ميدا، لا ضرورة لوجود ميدا.
وهي هنا غير موجودة. لنلاحظ هنا هذه الميدة التي قلنا أنها غير محملة، وهي الرابطة بين هذين العمودين، أي هنا لا يوجد هنا جدار. نفس الشيء هنا. إذا تحققنا من ملائمة أو توافق المعماري مع الإنشائي. لاحظوا هذه ميدة رابطة، هذه ميدة رابطة أيضا هنا. ننتقل إلى الدور الثاني. في الدور الثاني الأحمال على الجدران 1.35. من الواضح أن ارتفاع الدور الثاني أقل من ارتفاع الدور الأرضي، لذلك كان الحمل أقل. هذه الكاميرا لإسناد الدرج. الكاميرات الحمراء هي غير حاملة لجدران. نلاحظ هنا أن هذه الكاميرا لم تصل إلى الكاميرا المجاورة للاستناد. سوف يتم توصيلها بعد قليل، فقط لنتابع الملاحظات. هنا لا يوجد تراكبات ظاهرة. نعم. طيب، سوف يتم توصيل هذه الكاميرا إلى أن تستند على الكاميرا المجاورة. كيف يتم هذا التوصيل؟ أسهل شيء عن طريق الأمر extend، الأمر align extend. هذا هو الأمر align. الخيار الأخير extend frame objects. نختار الفريم الذي نريد الوصول إليه، ونختار الفريم الذي نريد توصيله، ثم نختار الجوينت التي نريدها أن تنتقل بالإكستند، بالتمديد. نقول apply. امتدت الكاميرا إلى الكاميرا التي تريد الاستناد عليها. ننتقل إلى سقف الدور الأول. سقف الدور الأول من الواضح أنه تم تحميل الكاميرات المحيطية لتحمل سور السطح. سور السطح ارتفاعه عادة 180 إلى متران، 180 سنتيمتر إلى 200 سنتيمتر، فيكون الحمل 0.85 طن على المتر الطولي. جيد، لا نرى هنا مشاكل ظاهرة. ننتقل هنا. هذه الكاميرات لإسناد الدرج. لا أدري هنا هل يوجد جدار؟ لا أظن أنه إذا وجد جدار سيكون هنا. سوف نرى المعماري بعد قليل. هذا سقف بيت الدرج. أيضا الكاميرات جميعها غير محملة لأنه ليس عليها جدران، سوف تأخذ أحمال البلاطات فقط. إذا هنا وضوحا، بما أنه هذا بيت الدرج، هذه استناد الدرج، هذه ستكون الاستراحة. إذا هنا لا يوجد جدران. إذا أردنا تركيب جدار سنركبه هنا ونضع فيه باب. إذا هذه الكاميرات لا تحمل جدران، لذلك نقول أن الحمل عليها 0. dead replace extend load 2 meter force. أوكي. إنما سنحمل هذه الكاميرات.
35. أوكي. نعم، هذه الكاميرات تحمل جدران درج، إذن ما في مشكلة، الأمر جيد. طيب، الآن وعلى سبيل الاحتياط سوف نخفي الأعمدة لنتأكد أنه الكاميرات كلها متصلة. أنا ممكن أحيانا ما يكون هنا في اتصال، لكن تظليل العمود يخفي عني الاتصال. نحن سنخفي الأعمدة، نقول select object types columns select close كليك يمين hide selected objects. أخفينا الأعمدة. الآن تصبح الصورة أوضح. وأيضا ممكن أخفي الأحمال هكذا. الآن لنرى عن قرب طريقة الاتصال. نلاحظ الاتصال كله جيد، ليس هنالك أي مشاكل ظاهرة. هنا أيضا السقف الأرضي، الاتصالات كلها محققة، ما في انقطاعات، إذن لا يوجد مشاكل ظاهرة. هذه الميدة نلاحظ هنالك انقطاع، نلاحظ هنا وجود انقطاع. طيب، نرى ما هو حال هذا الانقطاع لنرى هل نمدد هذا إلى هنا أم نمدد هذا إلى هنا أم ماذا. الآن سوف نقوم بإظهار الأعمدة لنرى وضع الانقطاع بالنسبة للعمود. Show all objects. الآن نلاحظ أن هذه الكاميرا من الأعلى تصل إلى مركز العمود، هذه لا تصل إلى مركز العمود. ننتبه، يعني لن يكون هنالك مشكلة من هذا الخطأ، لن يظهر لدينا مشكلة، لكن الأفضل أن نوصل الكاميرا إلى مركز العمود لتكون متصلة مع أختها. لكن البرنامج سيرى أن هذه الكاميرا تستند على العمود. لماذا؟ بسبب وجود الستيف أعلى العمود، لكننا سنقوم بتوصيلها. هذه نلاحظ أن ظل العمود لا يجعلنا نرى الكاميرا، لذلك سوف نخفي العمود مرة أخرى. احنا عرفنا ماذا سنفعل. سوف نخفي الأعمدة مرة أخرى. select object types columns select close hide selected object. طيب، الآن سوف نمدد هذه الكاميرا. الأفضل أن نقوم بعمل كاميرا هنا هكذا، ثم نجعل التطويل إلى عندها هكذا. extend apply. ذهبت. نزيل الكاميرا المساعدة delete close. الآن نلاحظ هذه الكاميرا إلى هنا، هذه الكاميرا إلى هنا، اتصلتا. الآن يبدو الوضع جيد، لا يوجد فيه أي مشاكل. لا، في نلاحظ clear all. نلاحظ من هنا لا يمتد، على الأغلب في عمود هنا، فلا مشكلة. لكن مع ذلك نحن نحرص على الاتصال. align apply. اوكي.
إذا خلصنا من مراجعة الجسور. هكذا نقرب. انتهينا من مراجعة الجسور، كل الأمور جيدة. الآن نقول show all objects. تمام. الآن نأتي إلى البلاطات. سوف نظهر البلاطات الآن. هذه البلاطات، هذه الزرقاء solid slabs، هذه بلاطة هوردي بالاتجاه Y، أعصابها بالاتجاه Y. هذه بلاطة هوردي، أعصابها بالاتجاه X. طيب، مشاكل البلاطات. أولا نرى الأحمال. لودز، لا يوجد لودز على البلاطات. البلاطات غير محملة. أيضا غير محملة. إذا نقول للتأكد display loads shells dead. لا يوجد. لاحظ الأوكي غير مفعلة، إذا لا يوجد dead على كل الشيلز. لايف أيضا لا يوجد. وكل هذه الأحمال أيضا لا تكون موجودة، لأن أصلا ليس لدينا إلا لايف وديد نحملها. طبعا في تفصيل آخر للأحمال نحن لا نستخدمه، لا نرى ضرورة لذلك، يعني أن نفصل بين الحمل الميت وبين حمل التغطية FC وبين حمل ال AC unit ومثل هذه الأمور. نكتفي نحن بتحميل الديد واللايف حاليا، ولا نرى ضرورة إلى الفصل يعني بين الأحمال. ال EQX EQY الويند Y الويند X هي أحمال الرياح والزلازل. هذه الأحمال الآن لا نتكلم عنها، سنتكلم عنها في فيديو مستقل إن شاء الله. إذا الآن البلاطات، استنتجنا أن البلاطات غير محملة جميعها. كيف يتم تحميل البلاطات؟ أولا في الكود السعودي يقول أن بلاطات المباني السكنية تحمل حمل حي، ونختار تحميل البلاطة assign shell loads uniform. الآن نختار البلاطات التي نريد تحميلها. سنختار البلاطات بهذا الشكل. select. لا نأخذ object type يعني سيختار البلاطات جميعها بما فيها الستف التي في أعلى العمود. لا، نختار properties slab section. نحن نختار السكشن الذي نريد. ماذا سنختار؟ سنختار كل المقاطع، مقاطع البلاطات المستخدمة SHRX SHRY SOS 16. هذه جميع البلاطات المستخدمة. طبعا في بلاطات من ضمن هذا التحديد غير مستخدمة، فليس في مشكلة في ذلك. نقول select. إذا نختار كل البلاطات. أوكي. الآن سنضع الحمل الحي 0.200 كيلوغرام أو 0.2 طن على المتر المربع. Apply. ثم مرة أخرى نقول previous selection. الحمل الميت، الحمل الميت هو يشمل جميع الأحمال التي تكلمنا عنها، المونة والبلاط والرمل، أحمال التغطية، السباكة، اليونتس. أنا يعني أقدرها ب 0.25 المجموع الحمل الميت على البلاطات بشكل تقريبي. يعني هذا تقريب جيد لمجموع هذه الأحمال، هو 0.25 طن على المتر المربع. نقول أوكي. طيب،
الآن هذا ما فعلناه لا ينطبق على جميع البلاطات مرة واحدة. سنذهب إلى الأعلى، نبدأ من عند الستوري 4، سقف بيت الدرج. سقف بيت الدرج لا يكون الحمل الحي عليه لا يكون 200، لأنه ليس هنالك سكان على سطح بيت الدرج، وإنما هذا السطح يوصل إليه لأعمال الطوارئ فقط. فحسب الكود السعودي هنا يكون الحمل الحي 0.1 طن على المتر المربع. Replace existing apply. إذا غيرنا الحمل الحي هنا. الحمل الميت هنا أيضا يحتاج إلى تغيير، لأننا نضع عادة كل خزانات المياه على سطح بيت الدرج، وبحساب تقريبي لها بشكل عام إن 0.3 هو تقريب مناسب لأحمال الخزانات على أسطح بيت الدرج. وهنا لا نقول replace، نقول add to existing، لأنه التغطية يفترض أنه موجود عندي بلاط ومونة ومشاكل، يفترض أنه هذا موجود. إذا ما موجود، متأكدين أنه غير موجود، يمكن إلغاؤه، لكن مبدئيا نفترضه موجود. ثم نقول apply. إذا هذا صار الحمل الميت مجموعه كما نلاحظ 0.55. ننزل إلى السقف الأول. في سقف الأول الحمل الميت نعتبره 0.2، لأن هذا السطح يوصل إليه وقد يستخدم استخداما كاملا، وقد يتم عمل حفلة على هذا السطح. لذلك الحمل الحي سيبقى 0.2 والحمل الميت أيضا 0.25. لكن الإضافة التي نقوم بها هنا لبلاطات الهوردي. ما هي الإضافة؟ البرنامج يحسب الوزن الذاتي للخرسانة الموجودة في هذه البلاطة. البرنامج يفهم هذه البلاطة على أنها مفرغة، ويحسب وزن الخرسانة الموجودة فيها بالوزن الذاتي، لكن لا يحسب وزن بلوك الهوردي إذا كان استخدمنا بلوك هوردي. نحن لا نعلم ماذا سيتم الاستخدام في الموقع، بلوك هوردي اسمنتي أم بلوك هوردي أجري أحمر أم بلوك هوردي فلين، لا نعلم. نعتبر أنه سيتم وضع بلوك هوردي ونوصي بذلك بلوك هوردي أحمر، وليس بالوزن بعيدا عن الإسمنتي، إنما هو الأفضل، له خصائص مهمة في العزل الحراري. هنا وزن هذه كل بلوكة وزنها بحدود 12 كيلو. على العصب سيكون موجود 5 من هذه الجهة و5 من هذه الجهة، لكن طبعا 5 من هذه الجهة سيتم تحميلها على عصبين، وال5 من هذه الجهة يتم تحميلها على عصبين، وبالتالي يكون على كل عصب 60 كيلو على المتر الطولي على كل عصب. بإجراء تحويل، أنا طبعا بدي حمل البلاطة ما عم حمل العصب، لذلك نقوم بتحويل الحمل على المتر الطولي للعصب إلى حمل على المتر المربع للبلاطة. يكون الناتج هو 0.1، تقريبا 100 كيلو على المتر المربع. في بلاطات الهوردي هذا وزن بلوك الهوردي وهو وزن ميت. الآن سنختار كل بلاطات الهوردي ونضيف إليها 0.1 طن على المتر المربع اللي هو وزن بلوكات الهوردي. سنختار بلاطات الهوردي فقط، كل بلاطات الهوردي. select properties slab sections، نختار SHRX SHRXY SHRY، هكذا يختار كل بلاطات الهوردي. نريد إضافة add to existing وزن بلوك الهوردي على هذه البلاطات. أوكي،
لاحظ أن الوزن الميت صار هنا 0.35 على بلاطات الهورت. أيضا في الدور الأرضي نفس الشيء. إذن بشكل عام هكذا نكون قد وضعنا أحمال البلاطات وأحمال الكاميرات، تحققنا من وجودها بشكل مناسب. بقي لدينا ما يلي: الدرج. الدرج هذا يبدأ صعوده من هنا. لو نظرنا هذه الكاميرات التي تحمل الدرج، نحن الآن بالستوري 1. ننتبه الآن، الدرج يبدأ من هنا، يبدأ الصعود من اليمين بالجهتين من اليمين. فهنا هذا الشاحط يحمل نصف هذه الكاميرا، وبالتالي سوف نقسم في الستوري 1 سوف نقسم الكاميرا إلى نصفين عن طريق الأمر divide. نقول yes into 2 frames objects، وهذا الأمر نفسه سوف نفعله في سقف الدور الأول. دعونا نخفي البلاطات، لم نعد نحتاج إليها. هذا الستوري 3. هنا أيضا سنقوم بتقسيم هذه الكاميرات إلى نصفين عن طريق الأمر divide. الآن نعود إلى الستوري 1. بعد أن قسمنا إلى نصفين سوف يتم التحميل على النصف السفلي حسب المعماري، الصعود من هنا، يعني من الجزء السفلي من الكاميرا. فإذا سنحمل هذه الكاميرا أحمال الدرج. أحمال الدرج يمكن حسابها على الشكل التالي وتقسيمها على طول الدرج. نحمل الدرج حسب الكود السعودي نصف طن على المتر المربع أفقي للدرج. نحسب هذا الحمل الحي ونقسم على طول الدرج، فنجد أن الحمل الحي سيكون على هذه الميدة تقريبا، طبعا تختلف أطوال الأدراج وتختلف عروضها، إنما بشكل تقريبي بتقريب مقبول إن هذا الحمل أول شيء هو حي يعادل 1.5 طن على المتر الطولي من هذا الحمل الآتي من الدرج. هنا نقول هنا وهنا أيضا apply. لاحظ هذا الحمل متر طن ونص. أيضا نفس هذا الأمر يتكرر في الستوري 3، إنما على الجزء العلوي لأن الدرج ينتهي هنا apply. الآن بالنسبة لسقف الأرضي لم نقسم، لأن الدرج هنا صاعد وهابط، يعني عندي الدرج الصاعد إلى السطح مستند هنا، والدرج القادم من الأسفل مستند هنا. إذن هذه الجسر، هذه الكاميرا محملة بالكامل، فلذلك لم يتم التقسيم. أيضا نقول apply. الآن الحمل الميت dead load سوف يكون على نفس هذه الكاميرات، هنا أيضا، وهنا وهنا، سيكون وبحساب تقريبي مقبول 2.5 طن على المتر الطولي الحمل الميت على الكاميرات الحاملة للدرج. apply. أوكي. بعد أن أجرينا التحميل نعود إلى دمج هذه الكاميرات. ممكن ندمجها كلها على حدة. أوكي.
تمام. هنا أيضا نلاحظ هنا هذا ستوري 1. نلاحظ هنا لدينا مشكلة. لماذا؟ هذا 2.5 صح، هذا 1.86 مش موجود، لذلك يجب حذفه. هذا محمل خطأ مع باقي الميدات. إذن نزيل هذا الحمل، نقول delete existing load apply أو تراجع. نحن apply yes، كنا مختارين التنتين apply اوكي. إذن أصبح الأمر سليما هنا. ثم نستطيع الدمج الآن joint frames. هكذا انتهينا من التحميل لجميع العناصر. ثم نجري check model، نقول select all اوكي. يأخذ وقتا طويلا. طيب، لدينا 221 warning message. ننظر إليها جميعها R2 close R2 close R2 close R2 close R2 close. نحدد الستوري، نحدد رقم البلاطة ورقم بلاطة أخرى ويقول R2 close. جميع الورنينجز من هذا النوع. هذا النوع سبق أن تحدثنا عنه. هذا النوع من الورنينج ليس له أهمية على الإطلاق، ليس له أهمية، ليس لدينا خطأ من نوع آخر. هذا ناتج عن عدم تغطية البلاطات للستيف في أعلى العمود، لأننا عندما نرسم البلاطات نرسمها من محور الكاميرا إلى محور الكاميرا، والكاميرات مرسومة على محاور الأعمدة، وبالتالي بلاطة الستيف في أعلى العمود غير مغطاة، غير منطبقة، غير يعني محتوى ضمن بلاط العمود، فيرى أن هنالك خلل، لكنه غير مؤثر على النتائج لأن الأحمال تنتقل بشكل صحيح وسليم ولا مشكلة. ومع ذلك نحن الآن نعطيه الفرصة لتصحيح بعض الأخطاء. إن وجدت 221 warning message، سوف نطلب منه مرة أخرى نقول previous selection. الأخطاء التي أشار إليها كلها كانت محددة. ثم نقول analysis check model، نقول trim joint check selected object only فقط التي اخترناها، سيأخذ وقتا أقل. ثم نقول أوكي. الآن ربما ينقص عدد الورنينج وقد لا ينقص، ليست مشكلة بكل الحالات. المهم نحن اطمأننا أن الورنينجز جميعها من هذا النوع R2 close. لاحظوا عدد الورنينجز أصبح 218. نحن نطمع أن يكون أقل وإن كان ليس لها تأثير. نقول مرة أخرى previous selection check model مرة أخرى حتى يثبت. هو بهذه العملية يقوم بتصحيح بعض الورنينج التي أشار إليها حيثما يمكن، حيثما يكون متاحا. نلاحظ أن عدد الورنينج بقي كما هو 218 warning. نكتفي بهذا القدر. الآن ليس لدينا إلا أن نجري التحليل ونتوقف هنا. سوف نقول نختار نعيد إظهار البلاطات ونعطي الأمر run. نعم، الآن انتهى التحليل. لنعدل
زاوية الرؤية قليلا لنرى الأنيميشن في كامل المبنى، ثم نقول Start Animation. يبدو لي أنه الأنيميشن جيد، لا أرى نهايات فالتة أو هاربة، البلاطات جميعها مستندة من كامل جوانبها، فالوضع عموما يبدو لي أنه جيد. جيد أي أنه لا يوجد أخطاء في الموديل. نلاحظ الأنيميشن رائع. نلاحظ أن الأنيميشن رائع. قبل أن نجري حساب التسليح نقول All View Reverse Overwrite. نختار بدل سوري سبيشال سوري انترميديت، نقول OK، ثم نقول حساب تسليح الكاميرات. نلقي نظرة على نتائج التسليح، وسوف نخصص جلسة خاصة بقراءة نتائج العمل، نتائج التسليح على الكاميرات في جلسة مستقلة ومفصلة إن شاء الله. أيضا سوف نتكلم في جلسة خاصة عن تصميم الأعمدة باستخدام الإيتابس. سوف نتعلم كيف نجري تصميم الأعمدة باستخدام الإيتابس. أولا هنا نلاحظ هذه الأرقام الطويلة باعتبار الوحدات بالمتر. أنا معتاد أن أقرأ مساحات التسليح بالسنتيمتر، وممكن بعض الإخوان معتادون إلى قراءتها بالمليمتر. أنا سأحولها إلى سنتيمتر. نعم، الآن هذه المساحات بالسنتيمتر. نلاحظ هنا بعض الأعمدة تحول لونها إلى الأحمر، أي أن هذه الأعمدة غير محققة، غير أمينة، يجب تعديل تصميمها. دائما بالنتائج هنا اللون الأحمر يعني العنصر غير محقق. ممكن نطلع على البلان. أيضا لدينا هنا هذا العنصر غير محقق. لو عملنا سنرى هنا أيضا أن الشير فورس فيه مشكلة. طبعا سوف نتحدث عندما نتعلم قراءة النتائج كيف نتعامل مع هذه المشكلات، لكن فقط مبدئيا أردت أن أشير إليها. ختاما أريد أن ألفت النظر بهذه المرحلة. عادة نحن نأخذ أحمال الأعمدة لنقوم بتصميم الأعمدة مانيوال أو عن طريق شيت أكسل، فالأعمدة سوف تكون مرتبة بشكل يعني عشوائي. سوف نرى الآن لو قلنا أريد أسماء العناصر، نلاحظ أن أرقام الأعمدة، لاحظوا C36 C44 C39 C46. فنحن عندما نأخذ النتائج من المناسب أن تكون هذه الأعمدة مرتبة بشكل أكثر لطفا من هذا. لذلك بعد أن نجري كل التعديلات التي نحتاجها ونعدل كل ما نريد، نقوم بإعادة ترقيم جميع العناصر عن طريق الأمر التالي. نفك القفل. طبعا احنا أثناء القفل ما فينا نعدل أي شيء. الآن بعد فك القفل نقول Edit Auto Relabel All. لاحظوا كيف سيتم كيف سيتم إعادة الترقيم بشكل
أجمل. لاحظوا العمود C1 C4 C5. طيب ليش ما رقم C1 C2 C3؟ هو يرقم من الأسفل إلى الأعلى، فهو يقرأ مركز العمود هنا. جميع الأعمدة التي مركز العمود أسفل شيء يرقمها بالتتالي، بينما هذا مركز العمود أعلى من مركز العمود هذا. لذلك نجد هذا C1، العمود الأفقي الآخر سيكون C2 C3، ثم يعود إلى هنا لمراكزها أعلى. هو يقرأ العمود عند مركزه، موقعه عند مركزه، فهنا سيقرأ C4 C5 C6 C7، هكذا يتم الترتيب. لكن بكل الحالات هذا الترتيب ألطف كثيرا من الترتيب السابق، ويسهل علينا قراءة لوحات الأعمدة عندما نأخذ الأحمال من هنا إلى شيت أكسل. أكتفي بهذا القدر اليوم، أطلت عليكم، أنا آسف. أرجو أن أكون قد قدمت لكم فائدة ما. أشكر متابعتكم وأشكر تشجيعكم. شكرا لكم وإلى اللقاء.